Suratul Anfal ayat nomor 1. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum minal asra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى في أيديكم من الأسرى أن يعلم الله في قلوبكم خيرا يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى أن يعلم الله في قلوبكم إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم لا يؤاخذكم الله باللغو في يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم إن الذين آمنوا يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله أمكن منكم فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله أمكن منكم فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم إن الذين آمنوا والذين هاجروا وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم يا أيها إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين كفروا لهم النار والذين كفروا Surah Hud ayat nomor 6. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد جاءكم موسى
إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام قوم قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ قال سلام جاء قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما